The fixed rate is the pact is finished. هيك قرر يخبر رياض سلامة الناس بلبنان إنه تثبيت سعر الصرف انتهى، وإنه الاتفاق مع صندوق النقد على الطريق وبحسب وصفتهم المعروفة. الجديد بحكي سلامة اليوم هو توحيد سعر الصرف مش تعويمه، لأنه الكل بيعرف إنه سعر الصرف بطل ثابت من زمان. الليرة عايمة من أواخر 2019 بالسوق السوداء، وإنه مصرف لبنان ما قادر يسيطر عليها. والمشكلة الأساسية والمأزية هي إنه نفس الفئات الاجتماعية اللي دفعت فاتورة التثبيت من بداية التسعينات ويلي دفعوها فاتورة التعويم بال2020 هي يلي رح تدفع فاتورة التوحيد بالقوة. ربط رياض سلامة حديثه الأخير عن سعر الصرف بالتفاهم مع صندوق النقد الدولي، والحقيقة إنه توحيد أسعار الصرف هو وصفة معروفة عن صندوق النقد، وعادة تسبق الدعم المالي للصندوق، وهي واحدة من الأسباب يلي عطيت الصندوق صيت سيء لأنه كلفتها قاسية كتير على المجتمع، بتقلص القدرة الشرائية للمواطنين، وبترفع أسعار السلع الأساسية بشكل قياسي، وبتجفف السوق من السيولة. وصفة صندوق النقد لتوحيد سعر الصرف من 3 مراحل: تقليص الدعم، الكابيتال كنترول، ودعم صندوق النقد. بتبلش العملية من تقليص دعم مصرف لبنان لأسعار الصرف يلي بعدها مدعومة، يعني السعر الصرف الرسمي القديم يلي هو حالياً 1500 ليرة ويلي بعده عم بيستعملوا مصرف لبنان لدعم استيراد المحروقات والأدوية والقمح بده ينلغى، وعلى الأرجح يتم توحيده مع سعر صرف المنصة يلي بيبلغ حالياً 3900 ليرة، واللي عم بيستعملوا مصرف لبنان ليوفر الدولارات لاستيراد المواد الغذائية. بس مع كل تخفيض تدريجي للدعم بيرتفع سعر صرف المنصة. لكن بتراهن نظرية صندوق النقد لتوحيد أسعار الصرف على انخفاض سعر صرف السوق السوداء مع هالإجراءات. السبب هو إنه بعد ما تزيد الفاتورة يلي عم يدفعوها الناس ليشتروا السلع الأساسية رح تخف قدرتهم الشرائية، وتخف معها قدرتهم على استهلاك السلع المستوردة التانية، يعني حجم الاستيراد والقدرة على الادخار رح تخف، وبالتالي الطلب على الدولار بالسوق السوداء رح ينخفض. وأخيراً رح يساهم هالشي بإعادة كتلة نقدية كبيرة بالليرة عن النظام المصرفي. ما فيها تنجح كل هالعملية من دون قيود على النقد يلي عم بينسحب من النظام المصرفي، يعني كابيتال كنترول قاسي جداً على السحب من الودائع بالليرة وبالدولار، لأنه استمرار السحوبات النقدية الكبيرة بالليرة من الودائع المدولرة أو الودائع بالليرة رح تضل تتحول طلب على شراء الدولار وترفع سعر الصرف بالسوق السوداء. كرمال هيك مهد الحاكم لهالخطة من خلال القيود يلي حطها على السحب بالليرة اللبنانية من الودائع يلي بالليرة، بالإضافة للقيود الموجودة أساساً للسحب من الودائع المدولرة بالليرة بحسب سعر صرف المنصة. لبنان طلب قرض من صندوق النقد، هالقرض بيوفر سيولة بالدولار بيقدر يستعملها مصرف لبنان ليرجع سوق التداول بالدولار من السوق السوداء للنظام المصرفي، وهيدي الطريقة يلي بدها توحد بالنهاية سعر الصرف العايم. من وقت ما تعين رياض سلامة حاكم لمصرف لبنان سنة 1993 ربط اسمه بالليرة، وصار تثبيت سعر الصرف على كل هالسنين علامته الفارقة بينال على أساس الجوائز والألقاب. وكرمال هالهدف بالذات تحمل لبنان كلفة باهظة، فقدت المنتجات المحلية تنافسيتها مقابل السلع الأجنبية، وتحول اقتصادنا لاقتصاد راعي، وتبددت ودايع الناس. بعد كل هالتضحيات لتثبيت سعر الصرف عم بيطلب رياض سلامة نرجع نضحي من جديد، هالمرة مش تنثبت الليرة بس تنوحد سعر الصرف ونعومه. والأوقح إنه بعدنا ما منعرف تفاصيل خسائر المرحلة السابقة ومين يلي استفاد منها. الليرة بخير، الليرة بخير كلهم.